بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بكم اعزائنا المشاهدين في حلقه جديده. النهارده الحقيقه هنتكلم على موضوع مهم، وهو الصفرة او اليرقان او ما يسمى باليرقان. هنتكلم على ايه اسبابه وايه انواعه وايه اتشخص ازاي ازاي نقدر نعالج الحالات دي. هنعرف كل الكلام ده ولكن بعد الفاصل. الصفرة او اليرقان هو ارتفاع في نسبة الصفرة في الدم، وطبعا ده بنعرفه بالتحليل. لكن ايه اللي بيظهر على المريض؟ اللي بيظهر على المريض ان احنا نلاقي لون بياض العين اتحول الى اللون الاصفر، او ممكن في بعض الحالات لما يبقى نسبة الصفرة عالية قوي نلاقي الجسم كله اصفر. هل كل واحد عنده ارتفاع في نسبة الصفرة يبقى مثلا نقول عنده التهاب كبدي فيروسي؟ لا، الصفرة دي ليها اسباب مختلفة وليها انواع مختلفة. من اهم الانواع دي اول حاجة نتكلم عنها هو الصفرة الانسدادية، ودي بتحصل نتيجة لانسداد القناة المرارية. القناة المرارية دي المفروض بتنقل العصارة الصفراوية من الكبد للأمعاء الدقيقة. لما يحصل فيها انسداد لأسباب مختلفة زي مثلا وأشهرها حصوة من المرارة ونزلت القناة المرارية قفلتها، أو لا قدر الله ورم في القناة المرارية، أو ورم في البنكرياس، أو بعض الديدان حاجة اسمها الفاشيولا أو الأسكارس ممكن توصل للقناة المرارية وتسدها. كل الحاجات ديت بتعمل لي ما يسمى بالصفرة الانسدادية. تلاقي المريض ده زي ما احنا قلنا عليه صفرة، ممكن يصاحبه بعض الأعراض زي ارتفاع في درجة الحرارة، زي ألم شديد جدا في البطن. بيجي المريض ده يتألم، بتبقى أكتر حاجة تعبان الألم، والألم ده الحقيقة ما بيرتاحش إلا لما بنعمل تسليك للقناة المرارية والانسداد ده يفك بين المريض ده يرتاح. ايه الأسباب التانية غير الصفرة الانسدادية؟ الناس اللي بيبقى عندهم تكسير مستمر في كرات الدم الحمراء، زي الناس اللي عندهم انيميا البحر المتوسط تسمعوا عنهم كتير. الناس دول بيبقى عندهم تكسير في كرات الدم الحمراء، ولو قيسنا الصفرة عندهم نلاقيها مرتفعة، لان كرات الدم اللي بتتكسر دي بتروح بعد كده وتتحول في الاخر الى الصبغة بتاعت الصبغة الصفراوية بتاعت الكبد اللي هي بترتفع وبتديني منظر ان العيان ده يبقى عينيه صفرة، بس عينيه صفرة مش بسبب مشكلة في الكبد، لا بسبب انه عنده تكسير زيادة في كرات الدم الحمراء، وبيبقى تكسير مزمن طبعا. ده على سبيل المثال طبعا انا بتكلم عليه. ايه تاني؟ امراض الكبد بصفة عامة تعمل صفرة، سواء كان مثلا المريض ده عنده تليف كبدي، ممكن في مراحل متأخرة يحصل ارتفاع في الصفرة، وطبعا بنلاقي معاه بقى حاجات تانية موجودة في الكبد. لا ممكن تلاقي معاه مثلا كدمات في الجسم، وممكن تلاقي معاه غيبوبة متكررة، ممكن تلاقي معاه استسقاء، يبقى معاه أعراض تانية مصاحبة في حالات التليف. ايه تاني؟ الالتهاب الكبدي الوبائي الحاد، whatever سببه ايه، سببه كان فيروس زي فيروس ايه بالذات في الأطفال أو الشباب، فيروس بي، فيروس سي، الحاجات دي لو جت بشكل حاد ممكن تعمل ارتفاع في الصفرة. برضو ما ننساش الأدوية من الحاجات اللي ممكن، لو بعض الأدوية لو واحد عنده حساسية ليها، وبعض الأدوية ممكن تسبب ارتفاع في انزيمات الكبد وارتفاع في الصفرة، والمريض ده يجي بالصفرة. ايه تاني اللي ممكن نتكلم عليه في قصة الصفرة؟ اللي ممكن برضو في بعض الحالات بنقول ان هي بتبقى الصفرة اللي بتيجي في السيدات بنقول عليها البرايمري بيلاري سيروزس، او الصفرة التليفية، معرفش يبقى اسمها بالعربي ايه، لكن دي بتيجي في بعض الستات، تلاقي الست تيجي تقعد تهرش وبعد كده تظهر الصفرة، يبقى صاحبها ان تضخم في الطحال. دي من الاسباب برضو المشهورة قوي لحالة الصفرة في الستات. في نوع برضو من الصفرة شهير جدا، يمكن كان حد قريب بقى بيسألني عليها، واحد تلاقي عنده ارتفاع في نسبة الصفر، لكن لما نشوف الانزيمات الكبد تلاقيها طبيعية خالص، الفيروسات طبيعية خالص، صورة الدم ما عندوش تكسير في كرات الدم الحمراء، ويفضل طول عمره عنده الصفرة دي مرتفعة وتفضل تعلى وتوطى كده، والمريض يعني بيبقى خايف. ده ما يبقاش مريض كبد، ده بيبقى عنده قصور وراثي في انزيم من انزيمات الكبد، وده ما بيعملش للمريض ده اي مشاكل. يعني المريض ده لا عمره هيخش في تليف كبدي، ولا عمره الكبد بتاعه هيتاثر باي حاجه. انا بقول للمريض ده انسى الموضوع اكنه مش موجود، دي حاجه وراثيه لن تؤثر على الكبد بتاعك باي شكل من الاشكال. طيب، تشخيص نشخص ازاي؟
طبعا بالاضافه للتشخيص الاكلينيكي ان انا اعرف الاعراض المصاحبه دي مهمه. يعني مثلا لو واحد مثلا جاي بالتهاب كبدي وبائي حاد، هتلاقي الراجل ده يجيله الاول سخونيه بسيطه وغممان نفس وعدم شهيه للاكل، وبعد شويه الحراره بتنزل وتظهر الصفرة. ده سيناريو بتاع الالتهاب الكبدي الوبائي المزمن. لو المريض ده جاي بمغص شديد وبيصوت وقالوا له المستشفى وعلقوا له محاليل والمغص ما بيتحسنش ولون البول غامق لون الشاي والعينين مصفرة وجسمه مصفر، ده السيناريو بتاع ده ممكن يكون عنده انسداد في القنوات المرارية. طيب ايه الفحوصات اللي احنا بنحب نعملها؟ اهم حاجة نعملها نشوف نسبة الصفرة، لان من نسبة الصفرة هقدر افرق الانواع الثلاثة بتوع الصفرة. هل دي انسداد؟ هل دي قصور في الكبد نفسه؟ هل دي تكسير في كريات الدم الحمراء؟ مهم قوي اعرف الصفرة، لان الصفرة في نوع، في حاجه اسمها مباشر وغير مباشر، فبعمل الصفرة بنوعينها عشان اعرف مين المرتفع فيهم واحدد بالظبط نوع الصفرة اللي عند العيان. طبعا بقيه وظائف الكبد زي انزيمات الكبد مهمه جدا في التشخيص. نحب نعمل صوره دم عشان نطمن ان مفيش تكسير في كريات الدم الحمراء. نحب نعمل موجات صوتيه على البطن، ودي الحقيقه اهم فحص يتعمل في مريض الصفرة، اهم فحص. ليه بقى؟ لان لما بعمل الموجات الصوتيه دي بقدر اعرف نوع الصفرة اللي عند العيان. يعني بمعنى الاصح لو عندي صفرة انسداديه هلاقي ان القناه المراريه مسدوده، ممكن الاقيها متسعه شويه، ممكن الاقي القنوات المراريه اللي جوه الكبد متسعه، ممكن الاقي في حصوات في المراره، فاقدر اشخص انسداد في القنوات المراريه. لو عنده تليف في الكبد بيبان بالموجات الصوتيه. لو عنده التهاب كبدي حاد برضه ليه شكل في الموجات الصوتيه. فالمريض قبل ما بيخرج من باب العياده تقريبا انا ببقى اقدر اوصل بنسبه 90% بسبب الانسداد او بسبب الصفرة اللي عند المريض ده. ايه الفحوصات التانية اللي احنا بنحب نكملها؟ بنحب طبعا لو انا شكيت ان يكون في فيروس بنحب نعمل دلالات الفيروسات عشان اطمن لو كان في فيروس يكون هو مثلا عامل التهاب كبدي وباقي حد. طب بالنسبه للعلاج، العلاج الحقيقه بيكون لسبب الصفرة. الصفرة دي دايما بنقول هي عرض لمرض، فمهم قوي لو عالجت سبب الصفرة هيتعالج الصفرة وهتنزل وهتبقى طبيعيه. ادي امثله، يعني لو واحد عنده انسداد في القناه المراريه، لو انا سلكت القناه المراريه دي، يعني مثلا لو عنده حصوه عملت منظار قناه مراريه ونزلت الحصوه الصفرة هتنزل. لو عنده ورم في القناه المراريه ركبت دعامه الصفرة هتنزل. وبعد كده طبعا بقى يروح لدكتور الاورام يشوف ايه قصه الورم ده، ممكن يتعمل له جراحه او لا. لو واحد عنده الصفرة دي بسبب دواء بياخده اوقف الدواء ده وبدي بعض المنشطات للكبد الصفرة تنزل. لو عنده التهاب كبدي وبائي نفس الكلام، يريح وياخد بعض الادويه المنشطه للكبد الصفرة هتنزل. فمهم قوي ان انا اشخص سبب ارتفاع الصفرة عشان بالتالي اقدر اعالج السبب ده، وبالتالي الصفرة تنزل والمريض يرجع طبيعي. اتمنى ان تكونوا استمتعتم بالفيديو ده. اللي لسه ما عمل شرفناش بالاشتراك في القناة يشرفني ان هو يبقى عضو معانا في قناة هيباتو كلينيك الطبية، عشان ان شاء الله كل ما ننزل فيديو يجيله تنويه بيه يعمل سبسكرايب ويفعل زر الجرس. دمتم في امان الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.